تابعوني هلا صفقة معدلة للسادة يجلي لقمر جل علي، عينه ملونة شوفتها هنا، للديرة وصل أحلى خبر فرحه هلي، للديرة وصل أحلى خبر فرحه هلي. اجا جن حسين أو سح العين، هلا يا ابن الزين مثل ما كثير، هلا والله وهلا صاحت السبعة له، يا جماله من خياله صارت البسملة، إلى قلبي فداه أترف من الندى، إلى قلبي فداه أترف من الندى، هو عينه هل علينا عشق توه بدا، عشق توه ما شاء الله، ما زل بشر قطعة من القمر ورموشه تصوب